अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल आदियती मक्किया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्आदियाति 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 ضبحا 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 والعاديات ضبحا فالموريات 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 قدحا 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 فالموريات قدحا فالمغيرات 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 صبحا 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 فالمغيرات صبحا فأثرن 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 به نقعا به نقعا به نقعا فأثرن به نقعا فوسطن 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 به جمعا به جمعا به جمعا فوسطن به جمعا إن الإنسان إن الإنسان إن الإنسان لربه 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 لكنود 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 إن الإنسان لربه لكنود وإنه على وإنه على وإنه على ذلك لشهيد ذلك لشهيد ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد خير لشديد خير لشديد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم أفلا يعلم أفلا يعلم إذا بعثر إذا بعثر إذا بعثر ما في القبور قبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل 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 ما في الصدور ما في الصدور ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم إن ربهم إن ربهم بهم يومئذ
بهم يومئذ بهم يومئذ لخبير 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 إن ربهم بهم يومئذ لخبير والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم। आप लोग इसको आराम आराम से अलग अलग करके सुकून के साथ सुनिए, फिर उसको जिस तरीके से पढ़ा गया है उस तरीके से आप पढ़ने की प्रैक्टिस कीजिए। इंशाअल्लाह वीडियो को आराम आराम से देख के पढ़ने की कोशिश कीजिए। इंशाअल्लाह आप भी ऐसे पढ़ना सीख जाएंगे।